الولد الهندي ده بيسافر مع العيلة بتاعته من الهند لكندا بسبب ظروف المعيشة، واثناء ما هم مسافرين على سفينة البضائع والحيوانات بتقوم عاصفة شديدة بالليل وبتغرق السفينة اللي مسافرين عليها. فبيروح الولد عشان ينقذ اهله بس ما بيلاقيهمش، فبيركبوه عمال السفينة على مركب صغير، وبتقع المركب في البحر قبل ما حد تاني يركب عليها وبتغرق السفينة، وبيبقى هو الوحيد اللي نجا منها. بس بيلاقي على المركب بتاعه نمر وحيوانات تانية، فبياكل النمر الحيوانات وبيهرب منه الولد وبيتحبس معاه في المحيط لوحده على المركب الصغيرة دي. اهلا بيكم، اسم الفيلم معانا لايف اوف باي. وبيبدأ فيلمنا في الهند مع ولد هندي اسمه باي، وبيكون ابوه عنده حديقة حيوان، فبيروح باي واخوه حديقة الحيوان لبيت النمر عشان يدوله اكل. فبيجي النمر وبيخافوا منه وبينادي عليه باي عشان يديله الاكل، وبيدخل ايده جوه القفص عشان ياكله، وبيقرب النمر منه لسه هيبتدي ياكل، بس بيجي ابوه ويلحقه على اخر لحظة وبيزعق له على اللي عمله ده، وبيقول له ان النمر كده كان هياكل ايده. فبيرد عليه باي وبيقول له ان النمر ما كانش هياكل ايده ولا حاجة، وبتخليه امه يعتذر لابوه، بس ابوه بيقرر يعلمه درس ويفهمه، وبيجيب معزة وبيحطها قدام قفص النمر عشان يوري باي ان النمر ده مفترس. وفعلا بيقرب النمر من المعزة وبيهجم عليها وبياكلها وبياخدها معاه جوه، فبيخاف باي وبيصدق ابوه. وبعد كده بيكبر باي وبتسوء الاحوال في الهند، فبيقرر الاب وهم بيتعشوا انهم هيسافروا كندا لان الاحوال عمالة تسوء وان الحكومة مش هتقدر توفر ظروف المعيشة للحيوانات، فهياخدهم يبيعهم هناك ويبتدوا يعيشوا في كندا. وبيروح باي لحبيبته عشان يودعها ويقول لها انهم هيمشوا من الهند ويروحوا كندا، وانه مش هيقدر ينساها ابدا وهيفضل فاكرها. وبعد كده بيسافر باي في السفينة مع عيلته وبيكون زعلان عشان ساب الهند، فبتيجي امه وبتقول له انهم رايحين لمكان احسن. وبعد كده بيتعشوا وبيروح باي وابوه للحيوانات بتاعتهم عشان يطمنوا عليهم، وبعدين بيروحوا اوضتهم يناموا. بس بيصحى باي في نص الليل وبيسمع صوت عاصفة بره، وبيطلع باي بره عشان يشوف العاصفة دي، وبتكون عاصفة شديدة ومطر والبحر هايج على الاخر. فبيفرح باي بالمنظر ده وبيقعد يلعب، بس بيسمع صوت انذار وبتكون الامواج بتخبط في السفينة من كل حتة والمية في كل مكان. اوبا، شكل السفينة كده بتغرق. فبيروح باي عشان يدور على اهله بس ما بيلاقيهمش، وبيطلع بره، فبياخدوه عمال السفينة وبيركبوه مركب الانقاذ. بس فجأة بيقع على المركب دي حمار وحشي، وبيقع المركب في البحر قبل ما حد تاني يركب عليه، وبتاخد الامواج المركب وبتبعده عن السفينة. وبيحاول باي يمسك فيها عشان ما يقعش، وبتغرق السفينة الكبيرة في البحر، وبكده بيكون هو الناجي الوحيد منها. وبيشوف باي من بعيد حد بيعوم في البحر، فبينادي عليه وبيرمله عوامة عشان ينقذه بيها، وبيسحب باي الحب، بس بيطلع نمر من اللي كانوا معاهم على السفينة وبيخاف منه باي وبيحاول يضربه ويبعده عن المركب، بس بتيجي موجة عالية وبيطلع النمر على المركب خلاص. فبيخاف باي من النمر وبيطلع يجري وينط في البحر، وبيلاقي الموج عالي عليه قوي، فبيحاول يعوم بس بيلاقي اسماك القرش حواليه في كل مكان، وبيحاول يبعد عنهم بس ما بيعرفش يعوم، وبيطلع تاني على المركب وبيخاف وبيروح يستخبى على الشراع بتاعه، وبيفضل ينادي على امه وبيعيط. وبيعدي الليل وبينام على الشراع في وسط العاصفة الشديدة دي، وبيجي الصبح ولسه زي ما هو متعلق على الشراع. فبيروح على المركب وبيلاقي فيها ميه زياده، فبيشيلها وبيرميها في البحر. وفجأة بيطلع له ضبع مستخبي في المركب وبيخاف منه باي، وبيمسك خشبه وبيحاول يبعده عنه لغايه ما بيخاف وبيرجع تاني على اول المركب. وبيبص من بعيد وبيلاقي قرد عايم في الميه وشايلاه الموجه وجاي عليه، فبيفرح باي وبيفضل ينادي عليه. وبيجي القرد وبيكون قاعد على كام صباطه موز وهم دول اللي شايلينه، فبيساعدوا باي وبيطلعوا على المركب. وبعدين بيطلع الموز من الميه وبيدي موز للقرد، وبيكون باين عليه التعب والحزن. وبيفضل ينادي باي على اي حد عشان يساعده، وبيفضل يخبط على المركب لغايه ما بيطلع الضبع وبيحاول يهجم عليه، فبيضربه باي. وبيروح يهجم على الحيوانات التانية لغايه ما بياكل الحمار الوحشي وبيموته. وبتعدي شويه وبيروح باي يدور على الحاجات اللي في المركب عشان يساعد القرد التعبان ده ويعالجه من دوار البحر اللي عنده، بس ما بيلاقيش غير القمصان دي اللي بتمنعهم من الغرق، فبيعمل منها عوامه بحيث اللي هي تعوم فوق الميه وتساعده يروح بيتهم. وشويه وبيطلع الضبع تاني وبيحاول يهجم على القرد عشان ياكله، بس بيضربوا القرد على دماغه وبيوقعه في الارض. فبيفرح باي وما بتكملش فرحته للاسف، وبيطلع الضبع مره واحده على القرد وبيعضه وبيموته. فبيزعل باي وبيتضايق وبيفضل يزعق في الضبع لغايه ما بيطلع نمر مره واحده وبيهجم على الضبع، وشكل الموضوع كبر قوي وبيموت النمر الضبع. وبيخاف باي منه وبيرمي العوامه في الميه بسرعه، فبيهجم عليه النمر وبيحاول يطلع له، فبيستسلم باي وبينام على المركب، بس ما بيعرفش يطلع النمر على المركب، فبيجري وبينط بسرعه
في البحر. وبيجي تاني يوم وبيطلع باي على المركب عشان يدور على اي حاجه، وبيدور في الحاجات اللي على المركب وبيلاقي اكل، فبياخده يرميه على العوامه بتاعته وبياكل منه بسرعه من كتر الجوع. وبيطلع له النمر تاني من المركب وبيهجم عليه، فبيخاف منه باي وما بيعرفش النمر يوصل له، وبيلف له بسرعه وبيروح له من الناحيه التانيه وبيهجم عليه. وبيلاقي باي فار طالع على جسمه، فبياخده وبيرميه للنمر وبياكله. وبينط باي بسرعه في الميه وبيقعد على العوامه بتاعته. وبيجي الليل وبيفضل يعيط باي من اللي حصل له. وبيعدي عليهم الصبح وبيكون قاعد لسه مكانه على العوامه وخايف يروح للمركب اللي لسه النمر عليها. وبيفضل باي يبص على المركب وبيدعي ربنا انه ينقذه من الورطه دي. وبتعدي الايام والاوقات وبيفضل باي على العوامه بتاعته وبيخترع حاجه كده يبخر بيها ميه البحر عشان يعرف يشرب ويشرب النمر معاه. وبيحاول يخترع طرق عشان يصطاد بيها عشان ياكل وياكل النمر. وبيبص النمر على البحر وبيلاقي السمك حواليه في كل مكان، فبينط من المركب في البحر عشان يصطاد سمك. وبيفرح باي ان النمر نط وساب له المركب، وبيقرب عليه النمر عشان ينقذه. وبيطلع باي على المركب بسرعه وبيحاول يبعد النمر عن المركب باي طريقه، بس بيبص له في عينه وما بيقدرش يسيبه كده، فبيجيب الخشبه دي وبيحاول يطلع النمر من الميه. وبيطلع النمر على المركب وبينزل باي وبيقعد على العوامه بتاعته تاني. وبيجي تاني يوم وبيحاول يصطاد باي سمك، وبيصطاد سمكه كبيره وبيفضل يضرب فيها عشان يموتها، وبياخدها يرميها للنمر عشان ياكل. وبيعدي الوقت وبيطلع باي على المركب وفجاه بيلاقي السمك بيطير عليهم من البحر في كل مكان كانه مشهد في حلم. وبيتملي المركب بالسمك وبيبتدي يضرب باي في النمر عشان يعرف ياخد السمكه الكبيره، وبياخدها وبياكلوا هما الاتنين منه. وبيعدي الوقت وبيتغير شكل باي وبيفضل زي ما هو في البحر، بس بقى يطلع على المركب كتير والنمر ما بقاش يهجم عليه زي الاول، وشكلهم كده بقوا صحاب. وشويه وبيبتدي الهوا يزيد والموج يعلى وشكل كده في عاصفه شديده جايه عليهم. وبيلم باي حاجته وبيحطها على المركب وبتزيد العاصفه من برق ورعد ومطر والموج بيعلى وبيبتدي يضرب في باي جامد. وبيفضل ماسك في المركب لدرجه ان المركب اتملى ميه. وبيفضل باي يدعي ربنا انه ينجيه من العاصفه دي، بس بتكون العاصفه شديده وبيتملي المركب ميه وشكلها كده مش هتهدى. وبيعدي الوقت والعاصفه بتخلص والميه بتصفى وبيفوق باي وبيكون باين عليهم التعب هو والنمر. وبيروح باي للنمر وبيطبطب عليه وبيكون زعلان على تعب النمر وبيفكره هيموت، وبياخده على رجله وبيعيط. وبيناموا هما الاتنين في نص البحر لوحدهم. وبيعدي الوقت وبيصحى باي على ظل شجره جايه على وشه، وبيقوم من على المركب وبيلاقي نفسه وصل لجزيره. فبيفرح باي وبينزل عليها وبينادي للنمر وبيبتدي ياكل من الشجر والعشب اللي فيها. وبيمشي باي في الغابه يدور فيها على اي حاجه، وفجاه بيلاقي مكان كبير متجمع فيه اعداد كبيره من حيوانات كل ما بتبص لها بتضحك. وانا ما اعرفش الصراحه اسمها ايه، اللي فاكره اني كنت بشوفها في كرتون زمان وانا صغير، ما كنتش مفكر انهم حقيقيين. المهم بيمشي باي في وسط الحيوانات المضحكه وبيمشي باي في وسط الحيوانات المضحكه دي لغايه ما بيلاقي بركه ميه وبينزل يعوم فيها. وبيبص وبيلاقي النمر قاعد مع الحيوانات المضحكه دي. والله يا جماعه انا كل ما ببص لهم بضحك، مش عارف هو كمان بيلعب معاهم ولا بياكلهم. المهم بيروح باي في الجزيره عشان يدور على مكان ينام فيه، بس بيلاقي الحيوانات المضحكه دي بتطلع تجري مره واحده وداخلين على الشجر. حتى النمر بيطلع يجري على المركب وما بيطيقهمش، فما بيديش باي اهتمام وبيحاول ينام معاهم على الشجر. وبيصحى بالليل كده وبيلاقي كل حاجه منوره حواليه، من بحيره وشجر وبحر، حتى المركب بتاعهم منور. وواضح كده ان الجزيره كلها منوره كانه نور في حلم مش نور طبيعي. وبيجي تاني يوم وبيحضر باي المركب بتاعه من اكل وميه، وبينادي على النمر عشان يمشوا، وشكله كده خاف من الحيوانات المضحكه دي. وبيجي النمر وبيمشي باي من المركب بعيد عن الجزيرة دي لغاية ما خلاص بيوصل لجزيرة تانية، وبينزل للشط تحت وبيسحب المركب لغاية ما بيتعب من كتر الإجهاد وبينام على الشط. وبينزل النمر وبيبتدي يمشي جوه ناحية الشجر وبيبص عليه باي وبيستغرب، وبعديها بيغمى عليه من كتر التعب لغاية ما بتيجي ناس من بعيد وبتشوف باي وبتطلع تجري عليه وبتشيله. وبيكون باي بيعيط وبيبص على مكان النمر اللي مشي منه، واتضح كده انه كان بيعيط عليه وان ازاي صاحبه بيسيبه كده ويمشي. وبعد كده بيجي باي وبيكون في مستشفى في المكسيك، وقاعد معاه 2 موظفين من شركة التأمين بتاعت السفينة اللي غرقت، وبيستفسروا منه عن سبب الغرق. فبيحكي لهم باي القصة كلها، وبيقولوا له ان مفيش موز بيعوم على المية اللي حكى لهم عنه ان القرد كان قاعد عليه، وبيقولوا له كمان ان مفيش جزيرة ولا حيوانات بالاوصاف اللي حكى لهم عنها. وبيستغرب باي من كلامهم وبيبص الموظفين لبعض. وبعد كده بيجي باي وهو كبير واتضح انه كان بيحكي لصاحبه حكايته، وبكده